الحب من النظرة الأولى، هذا ما قد يحدث مع شخص وقعت عيناه على فتاة ليتوانية اللواتي يلقبن بملكات الثلج. جمال ورشاقة وشعر أشقر طويل مع نظرات ساحرة، وأكثر ما يميزهن الخجل والأخلاق الحميدة، صفات اجتمعت بالفتيات الليتوانيات فأصبحن ذوات شعبية كبيرة على المستوى الدولي. وآلاف الأجانب يسافرون سنويا إلى ليتوانيا بهدف العثور على شريكة حياتهم المستقبلية، وليتعرفوا على شعب ليتوانيا المضياف الهادئ الذين يتشابهون مع الإيطاليين بصفاتهم. فالليتوانيون هادئون بدم بارد، وبإمكانهم تحويل هذا الهدوء إلى عنف بلحظات. 154 جنسية تعيش في هذه البلاد التي توجد فيها أقدم لغات العالم. كرة السلة هي الخبز اليومي لأهلها، ولو علموا أنك من الذين لا يهتمون لهذه الرياضة فكن مستعدا لنقاش حاد وجدال طويل. وأغرب ما قد تسمعه عن ليتوانيا هو أنها الدولة الوحيدة في العالم التي لها رائحة خاصة بها تسمى ليتوانيا. هذا وغيره الكثير من العادات والغرائب التي سنتعرف عليها عن الدولة التي تفتخر بكونها أول دولة تنفصل عن الاتحاد السوفيتي. إمبراطورية ليتوانيا. كانت ليتوانيا إمبراطورية قوية سيطرت على معظم أوروبا الشرقية في القرنين الرابع عشر والسادس عشر، قبل أن تصبح جزءا من الاتحاد البولندي الليتواني خلال القرنين التاليين، ثم احتلتها روسيا في القرن الثامن عشر، وكذلك كانت تحت سيطرة ألمانيا لفترة وجيزة خلال الحرب العالمية الثانية. عام 1944 تم دمجها في الاتحاد السوفيتي، وفي 11 من مارس عام 1990 أعلنت ليتوانيا استقلالها عن الاتحاد بالإجماع من قبل برلمانها المنتخب حديثا، وتم قبولها في الاتحاد الأوروبي ومنظمة حلف شمال الأطلسي في عام 2004. تحد ليتوانيا من الشمال لاتفيا، وروسيا البيضاء من الشرق والجنوب. ومن السمات المميزة للمناظر الطبيعية الليتوانية وجود حوالي 3000 بحيرة، معظمها في الشرق والجنوب الشرقي، كما تغطي الغابات ثلث مساحة البلاد. الاقتصاد والموارد. بعد الاستقلال عن الاتحاد السوفيتي رسميا، شرعت الحكومة الليتوانية في برنامج لتفكيك النظام الاقتصادي السوفيتي القديم، لكنها واجهت العديد من التعقيدات، فقد كان الجزء الأكبر من تجارة البلاد لا يزال مرتبطا بجمهوريات الاتحاد السوفيتي السابقة، والتي كانت هي نفسها في خضم الانهيار الاقتصادي. فأدى الانتقال إلى اقتصاد السوق إلى ارتفاع معدلات التضخم والبطالة، لكن الحكومات اللاحقة استمرت في تنفيذ سياسات اقتصادية صارمة. ومع بداية عام 1995 انخفض التضخم، وكان الميزان التجاري للبلاد إيجابيا لأول مرة منذ الاستقلال. بحلول أوائل القرن 21 ساهمت الزراعة بنسبة صغيرة في الاقتصاد، حيث تنتج البلاد البطاطس والخضروات واللحوم والحليب، ويتكون جزء كبير من إجمالي الإنتاج من محاصيل العلف والحبوب. أما بالنسبة للمعادن فتمتلك ليتوانيا مجموعة من الموارد المعدنية، منها الكبريتات والجبس والحجر الجيري وبعض خامات الحديد والفوسفوريت. وخلال الفترة السوفيتية ركزت السياسة الاقتصادية الليتوانية على التصنيع، وتوسعت الصناعات التقليدية مثل الصناعات الغذائية. وبعد الاستقلال كانت قطاعات النسيج والكيماويات وتجهيز الأغذية هي أول من تكيف مع ظروف السوق الجديدة، وأصبح تصنيع معدات الاتصالات نشاطا اقتصاديا مهيمنا، حيث تحتل ليتوانيا مرتبة بين أفضل 20 دولة في العالم تتمتع باتصال سريع بالإنترنت. ويعتبر كل من البترول المكرر والمواد الغذائية والآلات والمنسوجات ومعدات النقل من أهم صادرات ليتوانيا. كما يعتبر قطاع الخدمات من أهم عناصر الاقتصاد الليتواني، حيث يوظف حوالي نصف القوى العاملة ويساهم بحوالي خمسي الناتج القومي الإجمالي السنوي. كما يساهم قطاع السياحة بدخل كبير للخزينة. وإذا ما قررت السفر إلى ليتوانيا فهناك العديد من الأماكن الرائعة التي يمكنك زيارتها،
حيث يمكنك البدء بزيارة لمدينة فيلنيوس القديمة، أحد مواقع التراث العالمي لليونسكو. يمكنك أيضاً زيارة برج قلعة جديميناس الذي يقع على ارتفاع 48 متراً فوق مدينة فيلنيوس. وإذا كنت مهتماً بتاريخ ليتوانيا، فمن الأفضل زيارة حديقة غورتو باركاس والمنتزه والمركز الوطني، حيث ستجد فيهم آثاراً ومنحوتات تعود إلى فترة حكم الاتحاد السوفيتي للبلاد. وهناك حديقة أخرى تستحق الزيارة، وهي حديقة كورنيان سبيت الوطنية في نيرينغا، وستحصل على مزيج ساحر من الثقافة والحداثة في جميع المدن الليتوانية. الزواج من ليتوانيا. يعيش حوالي 2,800,000 شخص في ليتوانيا. يشكل العرق الليتواني أكثر من 4 أخماس سكان البلاد. هناك أيضاً الروس والبولنديون، وأعداد أقل من البيلاروسيين والأوكرانيين واللاتفيين والتتار. يؤمن الليتوانيون بأهمية الأسرة، ويظهرون حماساً كبيراً للضيوف، ويسعد السكان المحليون بمساعدة السياح على تعلم الكلمات من لغتهم، وهم مشهورون أيضاً بنقاشاتهم الطويلة من أجل إثبات صحة رأيهم. يعرف عن الناس في ليتوانيا أيضاً اهتمامهم بالوقت، حيث يحضرون دائماً الاجتماعات في الوقت المحدد ولا يتحملون التأخير. من الأكلات المفضلة لديهم هو خبز الجوادار الذي يرافقهم في جميع الأماكن التي يسافرون إليها، ويأكلون منه في كل الأوقات. ويعرف عن الليتوانيين إكثارهم من شرب الكحول. أما فيما يخص الرياضات، فتعتبر كرة السلة الرياضة الوطنية في ليتوانيا والأكثر شعبية، حيث حقق فريق كرة السلة الوطني في البلاد الكثير من الألقاب، وأهمها الأولمبياد ويورو باسكت. وانتقالاً إلى الفتيات الليتوانيات اللواتي يمتلكن طبيعة مختلفة، فمن ناحية قد أثر الموقع الجغرافي الفريد للبلاد وانضمامه للاتحاد الأوروبي على تفكير النساء، فأصبحن يتشاركن وجهات النظر والقيم مع النساء الأوروبيات. ومن ناحية أخرى كانت ليتوانيا جزءاً من الاتحاد السوفيتي، وكانت مرتبطة بالعالم السلافي لفترة طويلة. جعلت هاتان الحقيقتان شخصيات الفتيات الليتوانيات معقدة، وساعدتهن على امتلاك أفضل الميزات من المنطقتين. ومن الأمور التي تؤمن بها النساء الليتوانيات هو أن الصحة هي إحدى الأشياء الأكثر قيمة في الحياة، فنادراً ما تراهن يأكلن الوجبات السريعة أو يشربن الكثير من الكحول، ويمتلكن قدرة كبيرة على حسن إدارة المال. أيضاً فإن من أولويات المرأة الليتوانية هو أن تكون أماً صالحة لأولادها. كل هذه الميزات بالإضافة للجمال والأناقة مكنت المرأة الليتوانية من أن تحظى بشعبية كبيرة لدى الأجانب. هذه هي قصة شعب ليتوانيا، وأهم المعلومات التي ترغب بمعرفتها عن تلك البلاد. فهل ترغب بزيارة ليتوانيا يوماً ما؟ وللمزيد شاهد من هنا هذا الفيديو، وتعرف معنا على عادات مولدوفا.